واحد السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، سنة أولى بكالوريا علوم تجريبية وعلوم رياضية خيار فرنسي scientifique et aussi sciences maths biof. Aujourd'hui, on va voir d'autres exemples des contrôles. وكيف ما وعدتكم دائما انني غنجيب لكم فروض امثله، بزاف الامثله ديال الفروض باش هكا ان شاء الله باذن الله تجيبوا 20 على 20. بزاف منكم طلبوا مني في لي كومونتير انا نحط لهم بزاف ديال الامثله ديال الفروض باش اوغمونطيو لا شونس ويجيبوا 20 على 20. علاش لا؟ حتى شي حاجه ما مستحيله. داكشي علاش جيت نخدم معكم جوج ديال لي زيكزارسيس اللي تقدروا تلقاوهم في الفرق. دونك غنبداو على بركه الله. ليكزارسيس الاول اللي فيه شوازي لا بون ريبونس. دونك غادي نختاروا لا بون ريبونس. انتبهوا معايا، هنا قال لي لا بون ريبونس يعني كاينه اون سول ريبونس. لي غران دو كوارتز ان او ريفليت. هاد لي غران دو كوارتز ان او هما لي غران نون يوزي. ريفليت 1 واش ان ترونسبور دو لونغ ديستانس ou bien un transport de faible distance ou bien indique un dépôt éolien. ملي نقول ان ترونسبور دو لونغ ديستانس يعني واحد المسافه ديال النقل ديالهم كتكون طويله، او ان ترونسبور دو فيبل ديستانس يعني واحد المده ديال النقل ديالهم كتكون قصيره، او بيان انديك ان ديبو ايوليان. ملي كنقول ايوليان دو صحراء يعني كيكونوا في لو ميليو د الصحراء، يعني تلقاوهم في الصحراء. بالنسبه لي غران نون يوزي ديجا خدمت معكم فيديو فيه لي كاركتيرستيك ديال لي ديفيرون غران دو كوارتز. بالنسبه الان او راه كنا ديجا شفناها، ها هما كيف ما كتشوفوا الشكل ديال لي غران نون يوزي تيكونوا انغولو يعني كيكونوا بهم زوايا، تيكونوا فيهم دي زاغي ترونشي يعني بهم اضلع اللي هي حاده. وقلنا ان كيكون ترونسبارون لاجون دو ترونسبور قلنا ايلو داكور. وبالنسبه لو ترونسبور ديالهم تيكونوا ا كورتو ديستانس. بما ان هنايا بهم زوايا باش كنعرفوا ان واش ا كورتو ديستانس او بيان ا لونغو ديستانس. مي تيكون زوايا بهم زوايا يعني ان مسافه النقل ديالهم كتكون قصيره اوتوماتيكمون داكور. دونك هنا الاختيار الصحيح هو ان ترونسبور دو فيبل ديستانس يعني مده النقل ديالهم قصيره بما انهم انغولو مازال فيهم دوك الزوايا. نمشيو بروبوزيسيون الثانيه. لي غران دو كوارتز دو تيب او ال يعني ايموس لويزون الحبات المدملكه البراقه سون دي غران نون ترونسبارون اي اروندي. ملي يقولوا نون ترونسبارون غير شفافه، اي اروندي مدورين دائريين، او بيان غران ترونسبارون اونغولو يعني دي غران اللي هما شفافين، اونغولو يعني بهم زوايا. كذلك واش في البروبوزيسيون 3 غران ترونسبارون لويزون يعني ترونسبارون يعني شفافين ودوك ما كنلقاوش لويزون حتى هما شفناهم لي غران ال ها هما يموس لويزون بيان سور ماشي اونغولو حيت ما فيهمش زوايا. هذاك بالنسبه للويزون راه غير محزه ايموسي لويزون حبات مدملكه براقه حبات مدملكه براقه يعني تيكون فيهم هنايا هانتوما ما كيكونوش زوايا، ما عندهمش زوايا داكور. بين لي كاركتيرستيك ديالهم هو انهم دي غران ترونسبارون يعني ترونسبورتي بار لو داكور، وما كيكونوش بهم زوايا يعني بما انهم ما كيكونوش بهم زوايا يعني راه ترونسبور لا ديغ دو ترونسبور اي لا تكون طويله، راه هما دائما ترونسبارون يعني لا ريبونس هنايا سو سو لي غران ترونسبارون ماشي ترونسبارون كيكونوا شفافين. انغولو ماشي انغولو محيدين لهم زوايا، العكس لي انغولو هما الان او هما اللي تيكونوا بهم زوايا يعني دي غران ترونسبارون لويزون هي غير مزوت ما فيهمش زوايا. هذه يعني هاد البروبوزيسيون لي اكزاكت هو 3. Les rides du Coran 1 reflètent un Coran bidirectionnel ou bien reflètent un Coran unidirectionnel ou bien sont des rides symétriques. Les rides du Coran هما bien sûr كنا ديجا شفتهم معكم في واحد الفيديو. بالنسبه للريد هما التجاعدات. نشوفوا الانواع اللي كنت شفت معكم.
بالنسبه للريد كنا شفنا الى عقلتو دو تيب. on a les rides de oscillation. Donc on a les rides d'oscillation ou bien les rides de vague. On a les rides de vague ياك sont symétriques وعندي les rides de courant. النوع الثاني بالنسبه لي ريد دو كورون كيكونوا اسيميتريك، تيكونوا غير متماثلين، كيكونوا غير متماثلين. لي ريد دو كورون كيكونوا سون اسيميتريك غير متماثلين و il témoigne de courant unidirectionnel، دليل على ان لو كورون راه unidirectionnel، العكس ديال لي ريد دو فاك كيكون سيميتريك وكيكونوا témoigne de courant bidirectionnel، يعني اوتوماتيكمون اجابه صحيحه. دونك اوتوماتيكمون الاجابه صحيحه هنايا، يعني elle reflète un courant unidirectionnel وكيكونوا asymétriques. les rides du courant كيكونوا asymétriques et reflètent un courant unidirectionnel. نمشيو للدغنيير بروبوزيسيون. لو ديزير سو كاركتيريزي بار، لو ديزير يعني الصحراء شنو تلقاو فيها؟ دي ديبو دو سابل هيتيروجين، يعني ديبو يعني سيديمونطاسيون دي سابل كيكون فيها لو سابل كيكون هيتيروجين غير متجانس، ou bien une dominance dans le sable des grains EL يعني تلقاو فيها الأغلبية EL، ou bien une dominance du grain dans le sable des grains RM. Roma il عقلتو ce sont bien sûr des grains de quartz qui sont caractérisés les milieux désertiques ou bien éoliens، يعني كيكون فيها بالنسبه للديزرت يكون خصيصا كيكون معروفين بالدومينونس، الاغلبيه كيكون فيها هذا الصابل ديال ار ام، يكون النسبه ديالو طالعه بالنسبه للصحراء. يعني بروبوزيسيون بالنسبه للبروبوزيسيون 3 هي اللي صحيحه. هذا بور ليكزارسيس 2. ندوزو ليكزارسيس 3. ليكزارسيس 3 كومبليتي لو طابلو سويفون. اول حاجه عندي شيف دو غران، عندي الرسم داكور، عاد لك لابريفياسيون يعني شنو غدير غير لابريفياسيون فقط، ما غاديرش الاسم كله هنايا. بحال مثلا هنا الان او، هنا غدير شنو ابريفياسيون ديال هاد الغران دو كوارتز. لاسبي دو غران، لاسبي دو غران الشكل ديالهم انطلاقا من هذا الرسم هذا نقولوا الشكل. موداليتي اي ديناميزم دو ترونسبور، يعني لا durée de transport, l'agent de transport ou le milieu de sédimentation. هذا هو تنقصدو بالموداليتي et le dynamisme du transport. تنديرو لو ميليو دو سيديمونطاسيون فين تلقاوهم هاد النوع ديال الكوارتز، تنديرو لا durée de transport واش لون ou bien courte يعني مده النقل، وكنديرو لاجون دو ترونسبور، لاجون دو ترونسبور واش لو واش الكلاص واش لو فون انسي دو سويت. دابا نبداو بهذا الشكل هذا. هذا الشكل اللي كيكون دائري وفيه بحال دي ترو كيكون اغون غوندي داكوغ بحال الشكل هذا. هادو هما الاغ ام، ملي كتشوف هكا الشكل مدور بهذا الشكل هذا راه هما الاغ ام، يعني لي غران روما، يعني غندير هنايا تو سامبلومون اغ ونقطه ام غروند ام غروند ار بوين غروند ام، لي غران روما حبات غير مستديره لامعه. هنايا عطاونا لاسبي كيكونوا مات داكوغ. هنا الموداليتي ديناميزم دو ترونسبور بالنسبه لهذا الشكل هذا تلقاوه بالنسبه لاجون دو ترونسبور ils sont transportés par le vent ou la durée de transport est très long, ils sont transportés par le vent d'accord. وفين تلقاوهم اغلبيه في le milieu de sédimentation c'est éolien. هادو بالنسبه لهاد النوع الاول. هنايا بالنسبه لي غران نون يوزي، بالنسبه لي غران نون يوزي بالنسبه للشكل ديالهم تيكونوا سون دي غران هما ترونسبارون وكيكونوا اونغولو ترونسبارون وكيكونوا اونغولو avec des arrêts tranchés، حيت قلنا تيكونوا فيهم زوايا، هانتوما كتشوفوا معايا كيكونوا فيهم زوايا حاده حتى الاضلاع ديالهم داكوغ. بغيتو تزيدو شي وصف اخر ممكن، ولكن ليسونسيال هما دي غران ترونسبارون anguleux avec des arrêts tranchants. بالنسبه للموداليتي دو ترونسبور هنا بالنسبه لا durée دو ترونسبور بعدا لاجون دو ترونسبور بما انهم ترونسبارون راه لو لاجون دو ترونسبور اي لو. بالنسبه لا durée دو ترونسبور كيكونوا بما انهم anguleux تيكونوا de faible distance ou bien à faible distance. La durée de transport est courte
ou bien un transport de faible distance ولا la durée de transport est courte. المده الزمنيه ولا مده النقل كتكون قصيره. لاجون دو ترونسبور قلنا له، و لي ميليو سيدمونطاسيون غالبا ما تيكونوا في لي ميليو غلاسيير او بيان فلوفياتي. بالنسبه لاخر شكل هذا راه شفتوا ما بيهمش زوايا. بالنسبه لهذا الشكل هذا هما او ال، غندير غروند او نقطه غروند ال ايموسي لويزون، الحبات المدملكه البراقه حتى هما تيكونوا ترونسبارون داكور، ولكن هنايا بيان سور ما فيهمش زوايا، غنقولوا لويزون لويزون يعني غير حبات اللي هي كتكون غير مزوس ما بيهاش زوايا. بالنسبه لا ديغو دو ترونسبور راه لو باغ لو صافي، هذا هو اللي غادي نكتب، يعني شي حاجه اللي بسيطه وغتجي فيها لا لو. بالنسبه لا كوريكسيون فوالا الا بغيتو بلو اكزاكت يعني باش تعرفوا باش تعمروا، راه هنايا راه يسوفي انك دير غير وحده ولا جوج ديال العناصر من هادشي هادي داكوغ، بحال ان او غران ترونسبارون اونغولو افيك دي زاري ترونشون، او ال دي غران ترونسبارون avec des facettes brillants et des arrêts usés. Ils sont transportés قلنا transport long par l'eau ou des dépôts latéraux كنلقاهم في لا بلاج. بالنسبه لي غران رومان هما اللي كيكونوا في الصحراء غران رو و سيمي ترونسبارون داكوغ. دي زاري يوزي بالنسبه للترونسبور الي تاوا تري لون بار لو فون كنلقاهم في ايوليان، كنلقاو في الميو ديزيرتيك او بيان لي طورال حتى في الشاطئ تلقاوهم داكوغ. دونك هنايا غادي نتوقف معكم في هذا التسجيل هذا، وكنتمنى لكم ان شاء الله المزيد من التفوق والنجاح وتجيبوا 20 على 20 في الاس في تي، علاش لا، ونكون عاونتكم ولو بالقليل. وانا راه هنا الاشاره، اللي عنده شي سؤال حط لي في التعليق ديالكم، واللي مازال ما تابوناش في القناه يتابونا في القناه ويدير سبسكرايب باش اي حاجه حتى جديده توصل لكم. وحد موفق وبالنجاح ان شاء الله، جيبوا 20 على 20 والى اللقاء. الى